الو السلام عليكم. دونك غنحاولوا نخدموا ان شاء الله كيلكو زيكزيرسيس. رجعنا باش نديروا كيلكو زيكزيرسيس. غناخذ لكم كيلكو زيكزامبل من هاد لا سيري هادي اللي مصايب عندي فيها واحد الجمعيه ديال لي ديفيرون تيب ديكزيرسيس. هنا فوالا. الوغ غنحاول ان شاء الله ندير لكم واحد دو زيكزامبل ديال لا ريستيتيسيون دي كونيسونس. دو زيكزامبل بالنسبه للناس اللي غتكون عندهم غير شابيتر الاولى في الكونترول، يعني هما اللي غتكون فيها غير لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون. انا نحاول نخدم معكم الكويز نيميرو 1 سو سون دي زيكزامان ناسيونال. والناس اللي غادي تكون عندهم الميسكل دونك غنحاول نخدم معكم لا بارتي الثانيه اللي غادي تقدر نلقاو فيها الميسكل. الوغ اون كومونس بار لو كويز نيميرو 1. هنا بسم الله فوالا هكذا باش تكون الصوره واضحه مزيان. Définissez les notions suivantes. La fermentation lactique, la mitochondrie. أنا أول حاجة نقولها لكم باش نكونوا متفقين. ديك القضية تعطينا كاع لي ديفينيسيون، راه بغينا نحفظوا لي ديفينيسيون باش أننا نجاوبوا إلى آخره. هادي راه سا مارش با مزيان. هو غتحفظ هادوك لي ديفينيسيون غتشدهم تيعاونوك في الكيو سي ام، تيعاونوك في بزاف ديال الحوايج، ولكن راه ماشي معنى أن أنت ملي حفظتي هادوك لي ديفينيسيون راه ضمنتي هاديك النقطة الأولى في الوطني ديال لي ديفينيسيون. لان بوتيتر هادوك لي تيرم اللي غيجيوك انت في لي ديفينيسيون ما غيكونوش كاع مع هادوك اي تيرم خداوه غيقول لك ديفينير. يعني الاهم من هادشي كامل شنو هو انت كيفاش توصل لا ديفينيسيون. il suffit tout simplement de comprendre هذاك لو تيرم. كون عارف هذاك لو تيرم اشنو خصني نكون عارف عليه، شنو هو، شنو تيدير، شنو هما لي رول ديالو، كيتواجد شي بلاصه لومبلاسمون ديالو. نتكلم على لومبلاسمون باغ اكزومبل. اجي نجيو لا فيرمونطاسيون لاكتيك. كلكم كتعرفوا لا fermentation. Alors normalement la fermentation lactique c'est une voie métabolique qui consiste à la dégradation partielle. هنا كنلعبوا راه la respiration la fermentation راه كلهم عندهم نفس la définition. La modification غير في les conditions. Donc la fermentation lactique consiste à la dégradation partielle des glucoses en anaérobiose ou bien en absence de O2. D'où ou bien ce qui aboutit, ce qui entraîne. اشنو هما لي دابا تكلمت على الرياكتيف. لا فيرمونطاسيون لاكتيك تكلمت فيها انا على لي رياكتيف. قلت بان كاينه ديغراداسيون ولكن بارسيل ديال الجليكوز اون ابسونس دو او 2 ما كنحتاجوش فيها الاكسجين. اشنو هما لي برودوي ديال لا فيرمونطاسيون لاكتيك؟ كاين لاسيد لاكتيك، لا تي بي، هادو هما جوج ديال لي برودوي. دونك دو لا ليبراسيون دو لاسيد لاكتيك اللي هو ان ديشي اورغانيك. دونك دو لا ليبراسيون دان ديشي اورغانيك اي لا برودكسيون d'une faible quantité d'ATP وندير بين قوسين 2 ATP. هادو هما العناصر الاساسيه اللي خصو يتضمنهم لا ديفينيسيون ديالك باش انها تكون صحيحه. ماشي بالضروره انت عاطيك البروف واحده ديفينيسيون مكتوبه راه خصك تحفظها وترجعها لي كما هي. دونك سي une voie métabolique qui consiste à la dégradation partielle des glucoses en anaérobie, d'où la libération d'un déchet organique sous forme d'acide lactique et la production d'une faible quantité d'ATP وندير بين قوسين 2 ATP. هذا كونسيرنون لا ديفينيسيون الاولى. وانا فاش كنتكلم معكم في هذا باش نكونوا متفقين بعدا، لان انتم راه كديروا واحد الخلط كبير. اييه كاينين هذوك اليوتيوبرز بطبيعه الحال اللي خدامين في اليوتيوب وكيديروا العروض وخدامين، كاينش مشكل شغلهم هذا. كاينين دي فوت ما كاينينش دي فوت شغلهم هذا. ولكن راه خصنا نميزوا ما بين استاذ التعليم الثانوي التاهيلي التعليم العمومي اللي عنده واحد لا فورماسيون واساتذه اخرين بين قوسين. المهم اساتذه، لان انا ما غنضرب حتى شي واحد. نتوما كل واحد تبسط لكم المعلومه، راه هذيك انفورماسيون مزيان توصلوا ليها. غير الاشكال راه كتاخذوا بارفوا معلومات مغلوطين. راه كاينه انفورماسيون، كاين واحد التكوين عند الاساتذه. ملي كنقول استاذ ديال الثانوي التاهيلي، ثاني حاجه هاد لي زانفورماسيون دابا اللي كنتكلم عليهم فاش كنعطيكم شي انفورماسيون هنايا راه انا كنتحمل فيها كاع المسؤوليه ديالي. لان علاش لي زانفورماسيون كنعطيكم هنا يعني ماخوذه من الطريقه ديال انجاز الامتحانات الوطنيه وعناصر الاجابه ديال الامتحانات الوطنيه كيفاش خصها تجي، ومن تجربه ديال التصحيح ديال الامتحان الوطني. كاع المعطيات اللي غنقول لكم فهي ناتجه عن التجربه ديال التصحيح ديال الامتحانات الوطنيه، بحكم انني استاذ ديال التعليم الثانوي التاهيلي
بطبيعه الحال بالقطب العمومي. هادشي علاش ملي كنقول لكم لي ديفينيسيون راه ماشي خصني نحفظ واحد لا ديفينيسيون تال اكسيتيرا، نو. ها شنو هي لا ديفينيسيون، ها شنو هما لي دوني اللي خصهم يكونوا في هاد لا ديفينيسيون هادي. لا ديفينيسيون الثانيه غنجيو نتكلموا على لا ميتوكوندري. الوغ غنجيو ناخذوا لا ميتوكوندري. اشنا هي لا ميتوكوندري؟ فين كتكون؟ مناش كتكون؟ صايبت لا ديفينيسيون. اول حاجه لا ميتوكوندري راه كاينه اوسط لا سيلول او نيفو سيلولير. دونك سي ان اورغانيت سيلولير. La mitochondrie est un organisme cellulaire عضوي خلوي. اش كيدير؟ C'est le siège des réactions des oxydations respiratoires. يكفي فاش كدار لا فورماسيون دو لاسيتيل كونزيم ا تدار فيه السيكل دو كريبس وكدار فيه لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. هادو ثلاثه هما كيداروا في لا ميتوكوندري. دونك سي لو سيège des réactions des oxydations respiratoires. Ça veut dire كاينين des oxydations, des réactions d'oxydoréduction اللي كيدخل فيهم الاكسجين. هنا عطيت ديجا لا ديفينيسيون، مي الا زدت لي كومبوزون ديالو او لا ميم في الوطني تيقول لك اودي لا عطاك تلميذ غير لي كومبوزون ديال لا ميتوكوندري راه غتحسبهم لي جواب صحيح. دونك نقول اي سو كومبوز دو، حنا عرفنا مناش كيتكون ان ممبران اكسترن ان ممبران انترن ليسباس انترممبرانير اي لا ماتريس. Alors que les crêtes, شنو هما لي crêtes؟ هما دوك لي زومبيلمون دو لا ممبران انترن، فين عندنا دوك العوجاجات ديال لا ممبران انترن، هذوك هما لي crêtes. Alors سالينا هنا مع لي ديفينيسيون كما قلت لكم هذه الطريقه اللي انا تكلمت بها راه غتطبقوها على كاع لي زوتر ديفينيسيون. نجو لهنا، هذا نورمالمون هو الكيو سي ام شوا ميلتيبل، يعني كيعطوك شوا ميلتيبل وانت كتختار فيهم وحده اللي صحيحه. مي اتونسيون راه ليكزيرسيس سهل من الكيو سي ام باش نكونوا متفقين. اغلبيه تيقول لك الكيو سي ام راه ساهل تجرب فيها، اما ليكزيرسيس الا كنتي ضابط لي دوكيمون لا فاصون كيفاش كنتعاملوا مع لي دوكيمون، وراه حطيت لكم واحد واخا كان خلاص غادي يمشي شويه يعني من مخدوم بالطريقه ديال طريقه اخرى، طريقه ديال الباوربوينت، مي كيشرح مزيان لا فاصون كيفاش اننا نتعاملوا مع ليكزيرسيس. راه كاين في هاد البلاي ليست هذه ديال دوزيام اني باكالوريا. واخا نشوفوا ان شاء الله الوقت اللي غيحكم، مي نشوفوا دابا كيفاش نتعاملوا مع هاد لي ريسيديسيون. هاد ماشي بالضروره نخدموا بزاف ديال لي زيكزيرسيس، ولكن راه يسيفي انك تعلم طريقه كيفاش تختار الجواب الصحيح وكيفاش تتعامل مع شاك تيب دو كيسيون. هنا غتكون عندك لاكوزيسيون ديال هذيك لا كومبيتونس. الوغ هنا دائما ان سول ريبونس اي كوريكت باش نكونوا متفقين. راه واحد لا بروبوزيسيون اللي كتكون صحيحه بالنسبه للامتحان الوطني ماشي بحال لي كونكور. شوفوا الطريقه هنا، لاحظوا معايا الطريقه هنايا، هذه الطريقه ديال الاجابه. انت في الورقه ديال التحرير غدير غير واحد، هاد الطريقه هادي واحد شنو هو اللي تخلي قدامها، واش ا ولا بي ولا سي ولا دي. Et on commence. Pour la mitochondrie, la membrane externe contient des enzymes qui participent dans les réactions d'oxydoréduction. La membrane externe contient des enzymes qui participent dans les réactions d'oxydoréduction. مزيان. أول حاجة نتفقوا عليها من هنا، هادوك لي رياكسيون ريسبيراتوار لا دخل لا ممبران اكسترن فيهم. يعني ملي كنتكلموا على رياكسيون دو لا ريسبيراسيون لا دوكسيدوريدكسيون، فاش كتشوفوا لا ممبران اكسترن راه ما عنده حتى علاقه. لا ممبران اكسترن في لا ستركتور ديالو الي سومبلابل على لا ممبران سيتوبلازميك، كيشبه لا ممبران سيتوبلازم. الوغ ما عندوش علاقه بلا ريسبيراسيون سيلولير. الوغ هادي لي فوس. ثانيه لا ممبران انترن، هنا مزيان، هنا سي لا ممبران انترن بطبيعه الحال هنا عنده علاقه بهذوك لي رياكسيون دوكسيدوريدكسيون. كاين اش قال لك كونتيان دي سفير بيدونكولي كي ترونسبورت لي بروتون H+ vers l'espace intermembranaire. حتى لهنا مزيان، لا ممبران انترن كونتيان دي سفير بيدونكولي، فيه لي سفير بيدونكولي هما لا تي بي سانتيتاز، هو الكومبلكس نيميرو 5 كي ترونسبورت لي بروتون H+، elle ترونسبورت لي بروتون H+، ولكن ماشي vers l'espace intermembranaire، بالعكس راه دو ليسباس انترممبرانير فيغ لا ماتريس. هذاك لو روتور ولا لو فلو دي اش بلس هو اللي كيدار اترافير ديال هاد لي سفير بيدونكولي. دونك هادي خطأ. سي لا ممبران interne contient des sphères pédonculées responsables de la phosphorylation de la DP. قلنا لا ممبران interne contient des sphères pédonculées، متفقين؟ responsable de la phosphorylation d'ADP. نتوما كتعرفوا بان لي ريسبونسابل على لا فوسفوريلاسيون دات دي بي شكون هو؟ هو لا تي بي سانتيتاز، هو راه هو نفسه السفير
بيدونكولي. دونك الا قالوا لنا سفير بيدونكولي ريسبونسابل على لا فوسفوريلاسيون دو دي بي، او لا تي بي سانتاز ولا سانتيتاز ريسبونسابل دو لا فوسفوريلاسيون دو لا دي بي، وي راه صحيح. et elle se trouve dans la membrane interne. Donc la réponse normalement اللي صحيحه هي هذه سي. alors هنا نحاولوا donc voilà. donc هذه هي لا ريبونس اللي صحيحه. اوكي نشوفوا الدي حتى هنا ما نهملوش اتونسيون، لان هذا شنو اللي تيوقع، راه غير اشاك فوا انت كتلقى وحده كتقول صافي راه هذه صحيحه كتاكد منها وكتمشي. نو، دائما خصني باش انني نتاكد فعلا بان هذه صحيحه خصني نكون تاكدت بان هاد الاخرى هذه راه خطا، لان تقدر تكون انت تزرفتي بشي حاجه تما وما عقتيش بها. لا ممبران اكسترن مزيان مشاو لا ممبران اكسترن كونتيان دي بروتين كي ترونسبورت لي زيليكترون فيغ لو ديوكسيجين. هاد لا فراز دابا كلها مزيانه، ما عندنا فيها حتى شي مشكل. فين كاين الاشكال؟ الاشكال كاين هو في هاد لا ممبران اكسترن. هنا اللي كيدير هاد العمليه كي كونتيان دي بروتين كي ترونسبورت لي زيليكترون فيغ لو ديوكسيجين، راه هو لا ممبران انترن ماشي لا ممبران اكسترن. دونك كتبقى لا ريبونس الصحيحه هي سي. الوغ فوالا، دونك غادي تجي لنا واحد غتكتب قدامها سي. Alors nous نشوفوا la deuxième question. La respiration cellulaire passe par les étapes suivantes. هذه ديال الدراري الصغار، هذه سي سامبل، اي واحد منكم خصو يكون عارف هاد لا ريبونس اللي هما لي زيتاب ديال لا ريسبيراسيون سيلولير. مي اتونسيون، راه الاشكال هو كاين في هذوك لي دوكيومون ديالكم اوليو ديال 4 ديال لي زيتاب كيعطوكم 3 ديال لي زيتاب، اي ميم لي بروف كيمشيو على ليطاب الاولى الثانيه الثالثه، بويسكي يجمعوا لا فورماسيون دو لاسيتيل كونزيم مع سيكل دو كريبس. اتونسيون، هنا راه كل وحده منهم راها ايطاب، لان عندنا لا بروميير ايطاب هي لا غليكوليز دون l'hyaloplasme. Deuxième étape, c'est la formation de l'acétylcoenzyme A dans la matrice. اللي كيتحول فيها l'acide pyruvique en acétyl-CoA. عاد كتجي la troisième étape, cycle de Krebs, toujours dans la matrice. و la quatrième étape اللي هي la phosphorylation oxydative. دونك هنا الا جينا نشوفوا هذا الترتيب كاين لا غليكوليز دونك رقم 2 كتبعها لا فورماسيون دو l'acétylcoenzyme A4 تبع سيكل دو كريبس. دونك 2 4 1 فين كاينه 2 4 1 ها هي 2 4 1 3. الوغ هنا ها لا ريبونس الصحيحه هي بي. ندوزو نشوفو هنا 3 au cours de la phosphorylation oxydative. دونك ها هما مشاو لينا لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف اللي هي بطبيعه الحال واحد لا سكسيسيون دي رياكسيون شيميك ou bien réaction d'oxydoréduction اللي كدار في la membrane interne ou bien au niveau de la chaîne respiratoire. Au cours de la phosphorylation oxydative, on constate une réduction des transporteurs NAD+ et FAD. Attention à هاد les types de propositions هادو بالضبط تيلعبوا عليهم بزاف هاد réduction oxydation. ومازال هذه راه ما فيهاش مشكل بزاف. ان ريدكسيون دي ترونسبورتور NAD+ وي فعلا ممكن تكون ان ريدكسيون ديال NAD+ اي فادي. غير نورمالمون لا ريدكسيون ديال NAD+ اي فادي كدار في ايطاب وحده اللي هي لو سيكل دو كريبس، لان الافادي ما كنلقاو الا في سيكل دو كريبس. قالوا لنا ريدكسيون ديال NAD+ تلقاوها في لا غليكوليز، تلقاوها فورماسيون داسيتيل كونزيم او كنلقاوها في سيكل دو كريبس. ولكن اللي ديروا منها اتونسيون الا قالوا لكم هنا اوكسيداسيون دو NAD+ اوتوماتيكمون خطا، لان NAD+ ديجا اوكسيدي راه ما كاين ما اوكسيدا فيه باقي. دونك ريدكسيون دابا لا فراز صحيحه، غير الفرق هو انها ما كدارش في لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف، دونك كدار في سيكل دو كريبس. ان ترونسبور دي H+ دو لا ماتريس فيغ ليسباس انترممبرانير. قال لك اودي تيكون واحد لو ترونسبور ديال لي H+ دو لا ماتريس فيغ ليسباس انترممبرانير. ممكن هذه واخيلا هذه صحيحه، مي واش انا مأكد؟ بلات خلينا في خاصه تبان لي صحيحه. راه نشوفوا لي زوتر. قال لك ان هيدروليز دو لا تي بي غراس على سفير بيدونكولي. عاد تكلمنا على لا سفير بيدونكولي، قلنا هي لا تي بي سانتيتاز. شنو تدير؟ كدير لا فوسفوريلاسيون دا دي بي، بمعنى لا سانتيز دا تي بي، ماشي الهيدروليز دا تي بي. لان هنا نبقاو نردوا البال من بحال هادو، لان ملي كيقول لك هيدروليز اشنو كيقصد بهذيك الهيدروليز؟ ملي كيقول لي هيدروليز كيقصد بها العكس ديال لا سانتيز، يعني لا تي بي بلس لو كتعطيني ا دي بي بلس بي اي بلس انرجي. الوغ هادشي كيدار او نيفو ديال المسكل، يدار فيها ملتيبليكاسيون سيلولير، يعني ملي حنا غنستعملوا لا تي بي. الوغ كو حنا في لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف شنو كنديروا لا سانتيز دا تي بي، يعني لا فوسفوريلاسيون دو لا دي بي. دونك هادي غلط. بالنسبه للدي
une oxydation de O2 considérée comme l'accepteur final des électrons. هاد لا فرانس كلها راه مزيانه ما كاينش مشكل. في كاين الخطوره ولا في كاينين القوالب بالعربيه تعرف. هنا لان في لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف فعلا O2 considéré comme l'accepteur final des électrons. هادشي علاش الحفاظه كيتزرفوا لانه هو عارف هذيك ديما كيعقل O2 considéré comme l'accepteur final des électrons كتبان لك يمشي يكوشيها. الوغ انتبهوا هنا قال لك ان اوكسيداسيون راه O2 اللي ديجا اوكسيدي راه غدار له ان ريدكسيون ماشي اوكسيداسيون. دونك المشكل فين كاين؟ علاش قلت لكم انا هذيك السي ام راه خطر؟ لان اللي حافظ اي جمله قراها غتبان لي صحيحه، ولكن فين كاين لا ديفيرونس راه هما في هاد لي تيرم هادو هيدروليز اوكسيداسيون الى اخره. دونك دابا هادو كلهم غلط. الوغ غادي نرجعوا. دونك اللي صحيحه هي بي. دونك فعلا كيدار ان ترونسبور دي H+ دو لا ماتريس فيغ ليسباس انترمومبالير وتيكون في كومبلكس 1 كومبلكس 3 اي كومبلكس 4. هادي 3 الوحيدين اللي كيدوز منهم لو بومباج دي H+. نجو لهنا نتكلموا على لو روندمون انرجيتيك. لو روندمون انرجيتيك اكسبريم. الوغ بالنسبه لو روندمون انرجيتيك راه هو فاش كتحسبوه. انا بالنسبه ليا في الكور راه ما هذيك لابارتي الاخرانيه ما كملتهاش، لان فاش وصلت لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف وهذا درت ليسونسيال هذاك اللي هو اللي كيبان ليا صعيب وهذا راه درته صافي حيت عندي مشكل ديال الوقت. كاين فعلا بروبليم ديال الوقت. دونك كنحاول ندير الحاجه اللي هي شويه فيها التعقيدات. مي اون كان ان شاء الله من هنا لهاد لا سومين يعلم الله الا كان شي شويه ديال الوقت نحاول ندير لكم هادشي. غير لو روندمون انرجيتيك هو هذاك اللي كتحسبوه باش كتلقاو فيه 40.5 ولا 40.8% في لا ريسبيراسيون، كتلقاو فيه 2.13 ولا 2.15 في لا فيرمونطاسيون. يعني هنا خصنا نميزو ما بين جوج الحوايج، ما بين لو روندمون فيزيك باردون لا مش راجل، ما بين لو روندمون انرجيتيك و لو بيلون انرجيتيك. لو بيلون انرجيتيك هو هذا فاش كيقول لك لو نومبر دو موليكول د'a ATP برودويت بوندون لوكسيداسيون دو لا ماتيير اورغانيك. هذا سي لو بيلون انرجيتيك هو اللي فيه 38 ATP 2 ATP. مي لو روندمون سي ان بورسونتاج. غير هنا هما عطاونا لو بورسونتاج دو فوا. قال لك لو بورسونتاج دينيرجي اكستريت سو فورم دو شالور ولا لو بورسونتاج دينيرجي يوتيليزابل بار لا سيلول. بطبيعه الحال اشنو هو الغوندمون؟ هي شي حاجه اللي انا كنستغلها. شحال غنستافد من هاد لا توتاليتي اللي كانت عندنا فواحد لا موليكول دو غليكوز. دونك لو روندمون انرجيتيك هو داك لو بورسونتاج دينيرجي يوتيليزابل بار لا سيلول. اما لينيرجي كونتوني دون لا ماتيير اورغانيك هي اللي كيعطوكم كوم دوني. باغ اكزومبل فاش كيقول لك واحد لا موليكول دو غليكوز ولا ايمول دو غليكوز راه فيه 2860 كيلو جول. هذه سي لينيرجي توتال. تنخرجوا منها 40.5% سو فورم دا تي بي. هذاك لينيرجي اكستريت سو فورم دو باردون لينيرجي يوتيليزابل بار لا سيلول. هذيك 60% اللي بقات في لا ريسبيراسيون كتمشي سو فورم دو شالور، وهذاك الشيء هو اللي كيخلينا كنعرقوا لقيتها فاش كنكونوا نديروا واحد ليفور مسكولير. فوالا دونك هذه كتكون نورمالمون على جوج النقاط في الوطني وميم في الكيو سي ام ديال الكونترول اللي غديروني دابا ان شاء الله كونترول نيميرو 1. Alors, nous allons d'abord parmi les types ou bien les autres types de questions. Donc, parmi les autres types de questionnaires à cette donc, les réactions respiratoires du groupe 1 se produisent dans le lieu cité du groupe 2. Identifiez ce lieu en complétant les couples suivants. Bien. Attends, les différents types des étapes ou bien réactions respiratoires. ولا لو دو برودكسيون ديالهم. هادشي علاش انا دائما فاش كنكون كنتكلم على الكور كنتكلم على انكم ديروا اتونسيون شاك ايتاب شاك رياكسيون شنو هي شنو كيوقع فيها وفين تدار. الوغ سيكل دو كريبس هادشي سادين عينينا راه لا ريبونس باينه. سيكل دو كريبس في كيدار في لا ماتريس. دونك سيكل دو كريبس فين قلنا لا ماتريس زد اوكسيداسيون دو ان دي اش H+. L'oxydation de NADH H+, البلاصه الوحيده اللي كدار فيها هي لا ممبران انترن دو لا ميتوكوندري. دونك او نيفو ديال لا ممبران انترن دو لا ميتوكوندري. لا غليكوليز اللي هي لو بلاز ساعد عينيك وجاوب هذا راه غتلخيص مبينهم. فوسفوريلاسيون دو لا دي بي هي لا سانتيز دا تي بي هي اللي كدار في سفير بيدونكولي بطبيعه الحال ولا او نيفو ديال لا تي بي سانتيتاز. الوغ هنا لي ريبونس راه باينين ما عندناش مشكل. دابا كنجو لهنايا فوالا
كما تنقول دائما بان بالنسبه لا ريستيتيسيون دي كونيسونس، بمعنى الاسترداد ديال المعارف، راه ممكن تلقى لا ليجوند، ممكن تلقى ميم ديسين، راه ممكن يطلب منك تعطي انت ان ديسان شيماتيزي واحد لا ميتوكوندري، واحد ساركومير اون كاد غولاشمون، اون كاد كونتراكسيون. ما كاينش مشكل. بحال بالنسبه لهاد لوكا هذا قال لك لو دوكيمون 1 représente un schéma simple de l'infrastructure mitochondriale. Recopiez le numéro de chaque élément sur votre copie et écrivez la légende qui lui correspond. بطبيعة الحال هنا كتكتب هاد الارقام 1 2 3 و4 وكتعطي السميات ديالهم. تيبان لنا بان هادشي راه الامور سهله. الاشكال هنا فين تيجي بالنسبه لهذوك، هو حافظ كاينين واحد 5 ديال لي زيليمون. الوغ ملي كتجي هنا كتلقى غير 4، ما بقاوش 5، خلاو لك غير 4، يعني واحد منهم ناقص. دونك الا كتعرف دابا كل واحد وبلاصتو راه غتجيب تجاوب صحيح، ما كتعرفش حيت راه تتخربقوا التلامذ في هذا. لاحظوا واحد راه داروا هنا، دونك سي ليسباس انترمومبرانير، واحد اسباس انترمومبرانير. جوج لا مومبران انترن دو لا ميتوكوندري. ثلاثة راه لي كريت. شنو هما هاد لي كريت؟ راه هو فين كيدار داك لومبيلمون، راه هو نفسه لا مومبران انترن، ولكن فين ما تيدير داك الاعوجاج كنسموهم دي كريت. 4 لا ماتريس. دونك اللي حيدوا من هذوك الخمسه هو لا مومبران اكسترن. هنا ما عندناش لا مومبران اكسترن. الوغ فوالا، حاولت نطريتي معكم دابا واحد ليكزامبل ديال لا ريستيتيسيون، على فاصون كيفاش كيطريطاو لا ريستيتيسيون، كيفاش انني خصني نتعامل مع هاد تيب ديكزيرسيس. فوالا، انا هذا كتاب مصايب حيت كندير لي زيكزيرسيس مع لا كوريكسيون ديالهم، كلشي كيبقى مقاد. فوالا نجي نشوف هنايا ثاني، ماشي مشكل. فوالا دونك لا فيديو حيت ما كنبغيش ندير فيديو يكون طويل بزاف. فيديو الاخر ان شاء الله ندوزو الكويز نيميرو 2، نحاول ندير معكم حتى هذا ما فيها باس. ما حد لقيت هاد الوقيته هادي، يلا الله ييسر والعلي حاشم. وما تنساوناش بشويه ديال الدعاء، الله يرضي عليكم.